السلام عليكم متابعينا الاوفياء، مرحبا بكم. ان شاء الله شاركوا معنا ثاني هذا ال live اللي معنا واحد الممثلة اللي هي غنية عن التعريف، لانه الهام وعزيز. اي راه غادي نسولها اليوم باش تهضر لنا على الصور ولا الجمالية ديال تارودانت والناس والطيبوبه ديال الناس ديال تارودانت ان شاء الله تعالى. لاله الهام، مساء الخير. مرحبا بك. بارك الله فيك، الله يخليك، شكرا. مرحبا. هذه اول مرة كنجي لتارودانت صراحه. اول مره، مرحبا للاسف. بك بعدا. للأسف. مرحبا بك. المفروض كان خاصني نكون نعرفها شحال هذه ونجي ليها شحال هذه. صراحة عجبتني المدينة بزاف، وعجبتني الطبيعة اللي فيها، وعجبني الجو، وعجبني l'atmosphère ديال المدينة كلها، والناس والطيبوبه ديالهم، وكيفاش مرحبا بك. كيتعاملوا وكيرحبوا بالضيف والكرم، ما شاء الله. صراحة انا فرحانة حيت جيت لتارودانت، واكيد غنجي لها مرة اخرى عاوتاني. إن شاء الله. مرات اخرى. بالنسبة للصور والجماليه ديال صراحة انا المدينه. اول مرة في حياتي كنشوف صور بهذا الشكل. شفت مدن بزاف، المدن المغربية او حتى مدن برا المغرب. بصراحة انا هاد السور ابهرني، وكيبان لي، اش غنقول لك، واحد المعلمة تاريخية اللي ما شاء الله تبارك الله المفروض انها تكون مفخرة ديال الناس ديال تارودانت، وتهلاو فيها. والمسؤولين حتى هما يديروا المجهود ديالهم. تهلاو فيها. ان شاء الله، شكرا بارك الله للالهام. فيك، العفو. تحياتي مرحبا. لك. مرحبا. متابعين، مرحبا. مرحبا. نسالي غير.